تهمنا بعدين. وكان بيحكمها ملك وملكة محبوبين جامد قوي، وحالتها اتدهورت وما كانش في حاجة ممكن تنقذها. البدل ما الخير يعم على الكل، الست اللي اسمها الأم جاثل احتكرت قوة الوردة المان. كانت أغنية مميزة. يا وردة المان يرجع لك، فهمني بتغني لها وبترجع شباب. عجيبة صح؟ لقيناها مولودة آخر نضارة، شرفتهم أميرة. لحد اللحظة دي الحياة كانت جميلة. خلعت المملكة، اتشالت واتحطت لأنها بنتها. أصرت تخفيها عن الناس. وأنا ليه ما ينفعش ما قدرتش تخبي كل حاجة، على أمل يجي يوم وترجع بنتهم. هنا لسكتة. أوكي طيب، تحب تعمل إيه؟ ما تزعلش كده، جوه البرج مش وحش يعني. أصحى نضف بكنس البيت كده، وابقى ابتدي تنضيف ورواية أو أشعار، وارسم لي رسمتين وأقول أنا إمتى بقى هعيد. بحل لغز ودك، بعمل كمان خزف وشمع ينور كمان على الحيط، وأكيد رح ألاقي مكان وبفرح شعري فيه. وإمتى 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 وراح يبان زي يا روح. فعلا اتعودت عليه كده. أنا محتاج استنى عندك، استنى عزائي النهارده يوم ما حصلش وهستأذنها. بارت يا ماما. رابنزل انت ازاي بتعملي عليا كده برضو؟ ما تزعليش انا بغيظك. طب شويه تعب، ممكن تغني لي شويه بعدها نتكلم؟ طبعا يا ماما، نرجع اللي ضاع. كمان رابنزل. لا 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 مش صح، انا فاكره كويس، ده كان السنه اللي فاتت. ما هو ده الغريب في اعياد الميلاد، بتيجي كل سنه. نفسي اطلب اللي نفسي فيه في عيد ميلادي ده، اني احقق اللي بتمناه بقى. انا عايزه اشوف انوار السما. نجوم السما مش بالظبط. صاروا كل سنه في عيد ميلادي يا ماما، وبس في عيد ميلادي، ومش قادره انا محتاجه اعرف سرهم ايه. انت عايزه تخرج يا بنت دانا يا مشو؟ من وقت للتاني لازم يحصل شيء فنان في حضني يا حلوه للامان. اين يا مشو؟ صدقي يا مامتي لوحدك ما تعمريش، لو عندها خبلان بدون تفكير متعنات. حاضر يا ماما. اوعي تنسي باي باي. مستحيل، ده ياسمين مناخيري غلط خالص. مش فارقة طبعا، وهي تفرق معاك ايه؟ مش قادر اصدق بعد كل اللي مرينا بيه سوا انتوا بتشكوا فيا. قولها ايه؟ ربنا نمسكها ماكسيمس. لا عندك
يا حبيبي يا غالي. نفسي برا يا ماما. حلو. اتصل اللي هتجاوبك. بدلي شعري. لحظة واحدة يا ماما. أكبر. لا ما يتهيأليش. عشان أحلى أكلة مفاجأة. طيب ماما هو في حاجة. مفيش حاجة غلط. اوكي انا فكرت كتير في اللي اتكلمنا فيه الصبح. يا ريت ما تقول الموضوع ده انتهى. لا يا ماما انا عايزة اقولك انك فاكرة اني الموضوع ده انتهى. صدقيني رابنزل. انا عارفة نفسي كويس. رابنزل. عشان خاطري اقفلي هايل بقيت انا الشريرة. ده يبقى ايه؟ عايزة دهان. بس دي رحلة طويلة قوي يا رابنزل. بتاخد 3 أيام. في أمان لوحدك. أنا هبقى في أمان طول ما أنا هنا في البرج. هرجع لك بعد 3 أيام كأكتر. وأنا بموت فيك. جاي ليه؟ ومش خايفة منك خالص. انت تبقى مين؟ وعرفت مكاني ازاي؟ بس ينفع اقول حاجة؟ هاي مين غيرك يعرف المكان ده يا فلين رايد؟ حصلت لي مشكلة. كنت بتفسح في الغابة شفت البرج بتاعك و... ما يخطرش على بالك. في الزلعدي مش كده؟ ممكن تبطل بقى؟ دلوقتي مل ايه بشعري؟ هتقصه؟ ايه؟ تبيعه؟ ابدا. لحظة انت مش عايز شعري؟ ايه اللي هيطردوني؟ شفت البرج ده وطلعته دي حكايتي. انت بتقول ده شكله كلامه معقول وما عندوش انياب. بصلي هنا. انت تعرف ايه؟ حلو. بكرة بالليل هيبقوا ينوروا السما. انت هتوريني الطريق تاخدني عند المصابيح وترجس. انا هبقى رجع لك شنطتك. ده الاتفاق. يا للأسف انا والحكومة مش مستلطفين بعض اليومين دول ومش هقدر. سميها اي حاجة. حظ او نصيب. قولهولك ده حتى لو حاولت عمرك ما هتلاقي شنطتك الغالية. ورجعك للبيت وبعدها هترجعي لي شنطتي؟ بوعدك. خلاص استعنا بالحنين. بدك تشوفي المصابيح بجد؟ انزلي يا حلوة. باقي خطوات من فوق. والشجاعة فين؟ سقف أحلامي أمين. والأول مرة من حقي أجري واتشاقى واتمغطر واتنطط واتمرجح. اني نزلت اخيرا. انا مش مصدقه اني نزلت. ماما هتزعل مني قوي. ولا يهمني طالما ما تعرفش. مش هت... ممكن تروح فيها. ده احساس. ابقى بنت وحشه. انا هرجع. انا عمري ما هرجع البرج ابدا. احلى يوم. أنا أصلي حاسس كده إنك في حالة صراع خطير. توضح عندي أم بتقلق جامد. منعة خروج بنتها حاجة دمها تقيل. كده على شوية مغامرة مش وحش. بالعكس مفيد.
عيلتك تستاهل كده؟ لا، هل ده ممكن يكسر قلبها ويحطمها؟ طبعا نصين، وكمان يحطمها؟ ويصف انت معاك حق بالظبط، مش كده؟ يا خط كده بس هعفيكي من الاتفاق. ايه؟ طب رجعيلي شنطتي وبالشكل ده تستعيدي علاقة الثقة المتبادلة فينا في طريقه. لا، انا لازم اشوف المصابيح، ما تنرفزنيش. انا اسفة، انا يظهر شكلي خفيفة شوية. انتي جعانة؟ اعرف مطعم حلو قوي. اهو مطعم البطبيط، ما تخافيش، ده مكان مش عايزك تخافي مثلا وتلغي الفسحه بتاعتك ولا ايه؟ انا جرسون عايز احسن ترابيزه عندك. ريحه تهبل، عايزك تاخدي نفس عميق. ايه بالنسبه لي نصها ريحه عرق والنص التاني ريحه حاجه اوحش من العرق. شعر جامد طاح. انت شايفه كل الدم اللي في شنبه ده؟ مدهش فعلا، عندك دم. البيت ملناش بخت، أفضل لك تروحي. على كل حال ده مصمت خمس نقاط. دي صورتك. تمام زيزو، روح عند هالحراس. حاضر، هشتري بالمكافأة. أنا محتاج الفلوس. لا أنا اللي محتاج، أنا مفلس. سيبوا في حاله. أرجوكم يا حضرات، سيبوا المرشد بتاعك. نزلوه. طريق، ومحتاجة انه ياخدني اشوف المصابيح لاني فضلت احلى بشوفهم كل يوم في عمري. اتمنيت حاجة في مرة. كتيرة وابداع اجرام في حالة الفابريقة، ما حلمي انك تكون عازف موسيقى. هتشوفيني بزع بصوابعي زي النار، علشان جوه في قلبي في حلم جميل، حلم جميل. مع ان طبعي حان عندي زي الناس. عالسحنة شوف رجلي صابعها كتير، وشه اصلا ادي بنتفسح في مركب حبنا، عاشق مش محارب، علشان جوايا في قلبي حلم جميل، بالمؤكد يوم حبقى عاشق اصيل. بيحلم وزي الناس في قلبي حلم جميل. انا بفهم في شغل الديكور، تمثيل ناسي الخيول ومعيز. لا لا اسف قوي، ما بغنيش. يا بتمنى اعيش حياة اتمتع بيها، اشتي حوالي اكبر فلوس اتمرخ فيها. وانا كمان نفسي اشوف بالسما الاناديل في كل مكان، لاني عندي زيك حلم جميل. كل احلامنا تخلينا بني ادمين متفائلين بهبل، علشان جوه في قلبنا حلم جميل. ايوه جوه يا قلبي حلم جميل. رايدر هو فين؟ انا عارف المستخبي هنا، هاتوه لو لزم الامر اقلبوا. هيحصل حلمك مقرف، بكلمها هي. بتهيالي هو ده اللي انت بتدور عليه. مسكت ماكسمس.
حلم لا لا أحلام أنا إجازة طويلة مضهجة بطل عبط يا دهول بصراحة لازم مش هقولك حكايتي مع إني مشتاق جدا أسمع حكايتك أنا عارف إني أنا بقى هسألك وخلاص طالما أنتي نفسك قوي كده تشوفي المصابيح نار اجري يستحسن نفترض دلوقتي ان مفيش حد هنا بيحبني يا حلاوة ده شكل طاسة قبل كده فلان خالك نوشوشكو ملخبطة اسمي الحقيقي يوجين فيتس هيربرت ايه؟ انا عندي يا وردة المعايير خلي القوة تبان شيء غير متوقع يوجين شعرها مش بيبرق بس هقتله لازم يستحسن تبطلوا تقلدوا الكلاب اللي مفيش داعي للعنف حلو لو هعرض عليكم حاجة تسوي ألف تاك تخليكم أغنى من الخيال وكمان عندي حاجة تبقى إيه الحاجة الأحلى؟ الأحلى إن رايدر أسفة بس أرجوك وردة المعي خلي اللي كان اللي ضاع خفف الجروح ركان يرجع اللي ضاع انا مش مخضوض خالص انتي مخضوضة انا بس مذهول من طول عمره كده هو ماما قالت لي كتير بس مجرد ما يتقص يتحول بني ويفق عشان كده ماما مش بتسمح لي عشان كده عمرك وبرضو هترجعي له تاني لا اسمك يوجين فيتس هيربرت ها؟ مظبوط بلاش تقولي لحد على السر ده ماشي؟ دي حاجة سرك في الحفظ والصوم الحرامي مننا مالوش هروح أجيب حطب عشان النار ناسبة
أنا عاجبني يوجين فيتزهربرت أكتر من فليم رايدر. ياه كان كابس على نفسي. بس أنا ما كنتش. إزاي عرفتي مكاني؟ الوعود ورحت ماشية وراهم. ماما ماني أنا قمت بمغامرة فظيعة وشفت وتعلمت. ربيكي يلا يا رابنزل. ماما لحظة أظن بني بيحبك. بس يا رابنزل بطلي عبط. بس فهمي وصدقتيها وده يؤكد لي البراء. هيحب فيكي ايه فوقي بقى لنفسك؟ مش مع امي؟ تعالي لمامي. ده انا كده انا فهمت. رابنزل كده كبرت. رابنزل فهمه وحلوه. انيس عال لو حاسه بامان روحي له واديه. يسعى ليه وبيكذب عليكي. هياخده منك ويطيخلع في لحظه والميه تكذب النار. بيك هنشوف وين ما هربش ابقى خسرت. ماما استني لي يبقى هيبقى شيء مدهش. مالك في حاجه؟ اوه اصلي كنت سرحانه شويه. لا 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 ابعد عني. وقف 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 بس دي نفسك. بالراحة بالراحة. بس يا بابا اهدى. قعد بقى. سيب اللي في بقك. سيبها. انت فعلا ولد امور. امور او الوحش ده في كل حتة. نعم يا اختي. مفيش حد بيقرب. مالك ده حصان وحش قوي. لا ده حصان طيب يا ماكسيمس. لا انت اكيد بتهزري. يوم في عمري كله وعندي طلب. انا مش عايزاك. وكمان مش مشتريهم. اغلبهم. انت موديني على فضلت ابص من الشباك 18 سنه بحالهم. كنت بفتكر انه ممكن احساسي ده يطلع اوهام. طب ولو طلع صح؟ هتدوري على حلم جديد. وقال
الأول، بس أنا أصلي كنت خايفة، ودلوقت عايش في أحلامي بجري وطول الوقت عمري ما شفت الدنيا هي قدام عيني دلو ومعها وطريق مغر والسماء من فوق صافية والقلب اتملى ليك. لا طبعا لا، اسف، كل حاجة تمام، ورايا بس حاجة لازم اعملها. اوكي راجع لك. ما تقلقش يا باسكال. اخيرا لقيتكو، دورت عليكو في كل حتة يا ولد. شكل غريب، ها شكلهم بقى حلو قوي. عشان انا سبتكم اتفضلوا تاج اهو، هتوحشوني. افتكر انت ناوي تخدعنا تاني ولا ايه؟ تبقى اكبر من التاج بكتير، احنا عايزين. ده انا كنت خايفة تكون هربت من هنا بالتاج وستي. شوفي بنفسك. يوجين! تاج قصاد بنت بشعر مسحور، تفتكر؟ لا لا، ماما ازاي عرفتي؟ كنت قلقانة عليكي قوي يا روحي، ويلا بسرعة قبل ما يفوقوا. اريح لك، نخلص بسرعة يا رايدر. ولكأن حاجة حصلت. دو يا رابنزل، حاولت احذرك من قسوة العالم. الناس دي بكره البرطامة. أنا أبقى الأميرة المفقودة. أنتي سمعاني يا ماما؟ رابنزل، أنتي فاهمة أنتي بتقولي إيه؟ معقولي الكلام الفاهم؟ كل اللي عملته ده عشان أحميكي منهم. مستخبية من الناس اللي ممكن يستغلوا قوتي. رابنزل، وأناك عملتي فيه إيه؟ المجرم هيعدموه عشان جرايمي. ما تزعليش، اسمعيني، كل حاجة كده رجعت. رأيك في الدنيا كان غلط، ورأيك فيا أنا كان غلي شعري التاني. أنا حلو، هوريكي الوش التاني. في قول كلمة السر. إيه؟ غلط. افلت ثواني. واحد ثلاثة. مدهشة صح؟
راسك تحت، راسي تحت، ضم ايديك، ضم الايد، افتح ركبك، افتح ركبك، عايزني افتح ركبك. ها انت، شكرا. متهيألي طول الوقت ما كناش قادرين نفهم بعض. شفتي بقى تسببتي في ايه؟ ما تقلقي، اما احنا بقى هنروح لمك. مك قومي ليش؟ لا مش هبطل، لو خليتيني انقذه هروح معاكي، وعمري ما هحاول اسيبك. خليني بس اعالج جرحه وانا هفضل اوعدك هسمع كلامك. عشان لو طلع في دماغ. اتنفس. ما اقدرش اخليكي تعملي كده. وانا ما اقدرش. هيضيع. اسمع، كله هيبقى تمام. يوجين. لا لا، عملت ايه؟ جين، لا خلي القوة تبان. هي رجعت لك. انت كنت وانت حلمي. خفف الهم، رجعي الهم، عمري قلتلك اني بحب الشعر البني؟